تزوج عليا بلا موافقة. هيا اختي هيا زيد، وجابها والده معاه بنت عندها عامين، زيدي، وما بغاش يطلقها. هيا هيا، اش بغيتي يطلقها هي؟ وعلاش مسكينه يطلقها؟ علاش انت ما تهزيش؟ يخ منو عيني فيه. علاش انت ما تهزيش طيطك وتمي غادا؟ لا، خاص يطلقها هي كامل ويبقى معانا. فعشنا وين عشنا. هيا هيا اختي، ما فهمتكش. حيت المشكل هو تزوج عليك، فهمتي؟ احساسك وشعورك تجاهه، واش تكملي معاه ما تكمليش معاه، هذا هو الامر، هذا هو السؤال المطروح. يطلقها يبقى معاه، هذاك الشيء من شغله هو، ماشي شغلي انا، فهمتي؟ السؤال ديالك فيه، فهمتي، مضطربة، خاصو يتزوج عليك. لا، خاصو يتزوج عليك. شوفي، الراجل بعد مرات حتى هو راه ماشي باغي المسؤولية، فهمتي؟ راه ما باغيش صداع الراس. راه جوج عيالات راه ما يقد عليهم الشديد القوي، راه ماشي مسالة فلوس، راه جوج عيالات راه ما يقد عليهم الشديد القوي. انا نهضر معاك بعقلي اللي عندي دابا، اللهم بارك تيك فيهم الله هو السميع العليم. ما نقدش على جوج عيالات، ما نقدش على جوج عقليات، فهمتي؟ كل باغاك بالشكل اللي باغا، ماشي المشكل فيهم هو، المشكل فيا انا كيفاش غنتعامل معاهم باش نخليهم راغبات فيا. صعيب عليا ديال هكا هكا، صعيب الحال، عاد بزيد الدراري، عاد بزيد الضغوطات ديال الحياة، ما يمكنش. ولكن بعض المرات خاصك تتزوج. علاش؟ باش تحس بنعمه النساء، حيت كيعطيك بعض المرات كتجي في طريقك بومه، باش نكونوا واقعيين، بعض المرات كتجي في طريقك بومه ما كتحسكش بانك انت مزوج، كتأدي معها الواجب الوطني، فهمتي؟ باش تولدو وكتبقى دير هداك الشيء اللي دارو والديك باش تحسن السلالة وصافي، فهمتي؟ ما نقدش نعيش هذا الامر انايا. كضطر الراجل انه يتزوج باش يحس بمتعه المراة، فهمتي؟ يعني حيت هي ما يمكنش انت تسايري علاقة زوجيه، فهمتي؟ حيت الراجل خاصو مراة ذكية، انت السؤال ديالك ماشي ذكية، فهمتي؟ حتى الا بغيتي تطرحي المشكل ما بانش ليا على انك انت كتفكري مزيان. لا، خاصو كيفاش يطلقها، انت كيفاش يطلقها، كيفاش يطلق، وانت فين في هادشي كامل؟ لا يطلقها هي وبقى معايا انا. راه الحاجة بعد، اول حاجة خاصك تعرفيها، ما يمكنش تكسبي محبة ديال الانسان وانت ما دايرش حساب الكبرياء ديالك. حنا ما كنبغيوش المراة اللي باغيانا المدلوله، ما نبغيوهاش، ما نبغيوش المراة اللي بايعه راسها رخيص، نبغيو المراة، فهمتي، بعزك، تا لا طاحت تا لا عجبتك بعزك، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ سير الله يسهل عليك اختي. لا، ما عمرك غتكسبي انت، حيت انت باغاه، هو حاسبك انك انت باغاه. عرفتي شنو هي مرتك تقول لك طلقها هي ومبقى معاك؟ راه ما عمرك غتباني ليا في داك الشيء اللي باغي انا. انت ديالي، انت كاينه منك بزاف. ما علينا.